السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله بالعملي وبالتجربة هنحضر مع بعض طريقة عمل ماسك الفوار. كنا عملناه مع بعض، بس النهاردة هنعمله مع بعض بقى لايف على البشرة على طول. كل اللي احنا هنحتاجه في مكوناتنا النهاردة مكونات بسيطة جدا. بنحتاج طمي مغربي، وده بتجيبيه من عند العطار وبيبقى شكله كده. سواء الطمي المغربي ده او لو مش متوفر تقدري تجيبي نستبدله بالترمس المطحون، سواء الترمس او الطمي مفيش مشكله خالص. بتبتدي تجيبي معلقه طمي بالشكل ده، وبتبتدي تقلبيها بميه بس. هتبتدي تقلبي لحد ما تحصلي على خليط متجانس، وبعد كده هقولك خطوه الفوار هتبقى امتى. بالشكل ده اهو. يلا بقى نروح نشوف مع بعض هنحط الماسك على بشرتنا ازاي مع الفوار. زي ما احنا شايفين اهو يا بنات، هنبتدي نقلبها. قلبناها كويس بالشكل ده اهو. هنبتدي بقى نحطه على البشرة واحدة واحدة بأي فرشة ميك اب بقى أو أي حاجة عندك تقدري تحطيه. هتبتدي تعملي ايه؟ هتبتدي تحطي الماسك بتاعك بالطريقة دي. هتفرديه على بشرتك كلها. هنكتر بس من الماسك بتاعنا، بحيث لما نيجي نحط الفوار عليه الفوار يثبت. وهنا طبعا عشان طبعا لو في اسمرار حوالين الفم او حاجه يتشال بكل سهوله وبالراحه خالص بدون تعب. طيب هنبتدي على طول قبل ما ينشف نبتدي نحط الفوار بتاعنا. هبتدي بقى افضي الفوار بتاعي اهو. الكيس فتحته وهبتدي احطه كده عشان بس اقدر استخدمه على طول على البشره. وهبتدي احطه على البشره. ممكن ترجعي خالص بالشكل ده. اثبته جدا على البشره. هو بيحرق شويه انا عارفه. فكره الماسك الاولاني بس ان هو هيثبت تمام. هبتدي احط كله بقى اهو يا بنات. بصوا هنغمض بس معلش. هتبتدي بعد ما تخلصي اهو هيبتدي يفور بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين، وفوق ابتدى فار. انا بقى عملت ايه؟ حطيت بقيه مكونات الماسك بتاعي او الفوار بتاعي هنا. بصوا مع الماسك بقيته. بصوا بقى عندي شكله عامل ازاي اهو. بصوا فار ازاي. تمام. هكمل بقى بقيه الماسك ده اهو بيفور معايا. هبتدي اكمل الماسك على بقيه البشره بالشكل ده جدا. حتى هو بيتحط على البشره برضو بيفور. بصوا بيكمل فورانه مع الماسك. سواء الخطوه دي عايزه تحطيه على البشره بعد كده تجيبي البخاخ وترشي مفيش مشكله. عايزه تحطيه بصوا حتى هو بدا يفور اهو اهو بقى شكله عامل ازاي. هتبتدي بقى تحطيه 10 دقايق، وبعد ال10 دقايق هرجع اقول لكم هنعمل ايه. كده بنات عدت 10 دقايق. هنبتدي بقى نعمل تدليك بسيط خالص للبشره مع حبيبات الفوار بالشكل ده بالراحه خالص خالص خالص، بحركات دائريه كده خفيفه. خاصه عند المناطق اللي هي بيبقى فيها اسمرار، اللي هي المنطقه دي، المنطقه اللي بيبقى حوالين الفم
وهسيبه بقى. بس اهم حاجه التدليك البسيط الخفيف ده. وما ينفعش ان احنا ناخد البشره ونبتدي ندلكها على تحت، لان تحت ده بيعمل تجاعيد للبشره، بيخلي في ترهلات في البشره. فاحنا من فوق كده لتحت اهو بحركات دائريه لجوه. هنبتدي هبتدي على طول بقى اروح اغسل بشرتها، وهنرجع نشوف بعد طبعا ما عملنا الماسك. يا بنات بعد ما عدى حوالي 15 دقيقة، 5 دقايق اللي هم بتوع التدليك و10 دقايق بتوع ان احنا نسيب الماسك على بشرتنا، بعد ما غسلناه اهو زي ما احنا شايفين. طبعا لو كررتيه كذا مرة هتلاقي فرق، كل مادة هتلاقي فرق ملحوظ. هتبتدي بعديها على طول تجيبي قطنه فيها ميه ورد وتمريه على بشرتك. والخطوه اللي بعد كده على طول هتجيبي كريم، هتبتدي تجيبي كريم بنسينول وهتبتدي تاخدي منه جزء. هتبتدي بقى تجيبي جزء من الكريم البنسينول وتبتدي ترطبي بيه بالراحه خالص كده، عشان الماسك ده بالذات بيبقى محتاج ترطيب كويس جدا. وعايزه اقول بس حاجه، لو انتي بشرتك حساسه مش هتقدري تستخدميه طبعا، الا بقى لو حبيتي ان انتي تستخدمي تحطيه على بشرتك لمده مثلا او على ايديكي لمده دقيقتين كده، تشوفي بس اختبار حساسيه. لو عندك حساسيه منه ما تستخدموش. اهو هي جزء بسيط جدا من الكريم هيقدر يعني يعمل بشرتك كلها ويرطبها زي ما احنا شايفين. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم والماسك عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.